مساء النور البنات، مرحبا بكم عن غياب طويل. partagez لنا ال live، والله عندنا l'affaire، les robes midi كتان ايطالي، l'affaire تاع l'affaire. والسومه surtout السومه هذه راهي spéciale. partagez لنا ال live le maximum. عندي واحد الروبه ثاني ندير فيها prix مش normal. partagez لنا ال live يا طلعوا البنات كامل، نحتاجكم كامل في ال partage. نعطيكم les modèles، روبه في الحطه في الشبوبي، تلبسي وحدك حاجة نظيفة في ال midi، في الطويله، في النوميديا، في كلش في كلش. والله سلعه ما شاء الله. ها هذه السلعة راهي عندها 3 jours تخش، ما درناش عليها ال live. OK عاد شوية سما ما كانش mouvement. انا قعدنا نعتو les modèles، فيها الشيميز، فيها les pantalons، فيها الروبه، شني ال tissu ثم ال tissu وال tissu. والله ما تسع حاجة local بربي ان شاء الله. partagez لنا ال live ال maximum s'il vous plaît، فضلا وليس امرا. partage البنات partage. كنا عطيكم les modèles كامل، نحتاجكم partagez برك ال maximum. هاي الروبه l'affaire هذه بسومه خيالية، جبناها في العيد، ربي يبارك ما شاء الله. سومه دوك سومه راهي رايبه. partage البنات partage. هاي نبداو بالموديل هذا، موديل تجي midi كيما راكي تشوفي اختي. ها تتشبح في النص، عندها la coupe ما شاء الله. شوفي les couleurs تاعها، تجي ماشي midi كي نقول لك midi midi بزاف الاخت، normal برك تلبسي وحدك حاجة نظيفة. عندنا des modèles design، خليني كي نقول لك robe midi راهو عندي robe midi، حنا نهضروا على ال design اختي. هاكي تشوفي ها حاجة نظيفة، les couleurs غير tendance. ها بلا حزام كيما قلت لك تجي ها هكذا تجي. هذا موديل، هذا ال deuxième modèle. هاي كيفاه تجي la robe، تتشبح في النص كالعادة كيف كيف. les couleurs فيها بزاف les couleurs. partage partage البنات. هذا troisième modèle اختي. هذه الروبه اللي راني نعت لك فيها كامل ب les tailles، les tailles هاي les tailles قدامها راهي فيها حتى لل double trois، فيها حتى ل trois XL، كتان 100% coton، تشرب اقل بها. partage البنات partage. هام les couleurs، كل موديل فيه 10 couleur ات. هذا modèle normal demi-manches كيما راه بلاستيك، تلبس لهنا. هام les couleurs اختي. الاخت مش كاينه حبه ولا زوج، كي تجي ما تلقايش la couleur، كاينه la quantité. partage نحتاجكم كامل partage البنات، مانيش نشوف في les commentaires. نارين راكم حالين وقتها تسكروا، ما نسكروا ل7 تاع العشوه. هذه سلعه راهي عندها 3 jours من اللي طرحناها. هاي la marque les tailles قلنا حتى double XL 3 XL. هذه جاية لهنا بال design ال doré هذا، من بعد يولي شغل يبري فيه ال brillant. les couleurs فيها ال blanc، فيها الروج، فيها la noir، فيها ال bleu، فيها ال vert وفيها الروج كالعاده. les couleurs بقوه. دقيقة برك. صح معليش، هذا un autre modèle اخر ب les boutons كيما راكي تشوفي، تهبط les boutons حتى لهنا. فيها les couleurs، هام les couleurs اللي فيها هكذا. les tailles حتى ل 3 XL. la marque هاي la marque رياض، دوك نعاود لك دقيقة برك، راني في live. les modèles والله سومه ربي يبارك ما شاء الله. ها والله les السومه راهي. هذا un autre modèle اخر. ها اللي حبت تشوف تولي تشوف الموديل تقول لي نولي لها الموديل. ها هذا un autre modèle اخر، هذا وفيه الحزام اختي. اوه راني في live دوك نعاني نكوبي عليك، عرفني باللي يعني. قلنا الموديل هذا سامحونا هكذا فيه الحزام في النص يتشبح، تحبي تلبسيها oversize، تحبي تلبسيها droite، d'accord. هكذا فيها les couleurs. صح un autre modèle اخر، هذا simple، سلعه راهي بالماركه الاخت، ماهيش locale، وما نخدموش سلعه العام اللي فات، السلعة اللي دارت العام اللي فات رانا ما نخدموهاش. فيها les couleurs، ها les couleurs، عندك ال noir، عندك ال bleu، عندك l'orange. هذو les autres modèles اللي نعتناهم الاولين بالك ما شفتوهمش، دوك نزيدو نمشيو les modèles كامل. ها الروبه تاع les Indiennes كالعادة راهي عاودت دخلت، اللي ما لحقتش بها كاينه، les modèles راهم كاينين. ها les couleurs، هام les couleurs فيها les modèles بزاف. صح عندنا الموديل هذا حاجة نظيفة، ها ماركة وماشي locale. مش كي نخدم لك la marque هذه اختي، كاينه marque سلعه من سلعه، كاينه هذه la marque كل عام تخدم جديد، فهمتي؟ انا نجيب غير جديد، القديم تاعها تاع العام اللي فات راني ما نخدموش. صح هذه خلاص ال blanc تاعها غدوه تطلع. هذا un autre modèle اخر في الميديا نحكي لك، فيها الحزام هنا في النص تتحزم هكذا، هام les couleurs تاعها اختي. الكتان يشرب اقلبيه، راني نقول فيها live هكذا، راني نقول فيها live، اللي يشرب اقلبيه. الكتان راه قلنا يشرب اقلبيه اختي. هذا un autre modèle، normalement سلعه من ذاك باينة، هاي مش قال دوك، هاي سلعه sans doublure كيما راكي تشوفي. ها هاي sans doublure، وجبدي انتي la doublure ولا كش ما يبان لتحت. ها سلعتنا معروفة اختي جوال، هاكم على بالكم بها بلا ما نهضروا، لسنا الوحيدين ولكننا نحن الافضل. هاي هذا un autre modèle اخر، les tailles نقول لك تلبس ال S وتلبس ال M وتلبس ال double XL حتى لل trois، d'accord. les couleurs ها وسلعة على بالكم جوال ما تشتيش تشهر الموديل، هنا تلبسي وحدك. هذا un autre modèle في الكتان 100% coton، عندنا بزاف les modèles بزاف. هذا design واحد اخر بالريشه الكبيرة. ها هذا موديل واحد اخر، ها les couleurs، هام les couleurs. 100% coton اختي، تشرب اقلبيها قلنا. d'accord، هذا موديل واحد اخر واعر واعر والله، les modèles غير واعرين اختي، تلبسي وحدك وسومه خيالية ثاني. ليزا كالعادة رانا ما نخدموش jour سلعه معاوده من تاع العام اللي فات، هذه راهي سلعه نظيفة 2023. d'accord، ها les modèles grande taille تلبس، ال petite taille تلبس. صح، نروحوا les gilets، ها كيما راكي تشوفي، ها حاجة نظيفة ومش local. هذو les gilets ب les couleurs، فيها ال vert، فيها ال marron، فيها ال rouge brique، فيها البيج. هذا un autre modèle بال perlé جاي من الفوق، new collection. ها مش ال marque new collection، باللي راهو الموديل جديد. وضح وضح les couleurs كالعاده. partage البنات، ال partage من فضلك، ال partage فضلا وليس امرا. ها كيما العادة فيها les couleurs، les modèles. الروبه تاع ال coton هذه les clients تاوعنا راهم مدين منها بزاف، وحده ما ريكلامات بلي تشرب. ها موديل كي يعود يشرب، انا اختي والله نقول لك انا الموديل يشرب ولا ما يشربش. ها les couleurs غير ال tendance ما شاء الله. ها les tailles ل 3 XL، 4 XL هكذا. partage البنات، partage. هاي الحطة، ها les couleurs. هذا un autre modèle اخر حتى والله ما شاء الله. سلعة اني قلت لكم الاخت، سلعة اللي راي كاينه بقوه، ماشي تجي تلقاي حبه ولا زوج. ما كانش يعيطوا لك لل dépôt تلحقك sur place هكذا. الروبه في ال droite في ال midi، حطه ربي يبارك ما شاء الله. سلعه راي مش local، الهارفيست تهدر فيها لاسبيرين، فيها الفندي هذه ال blanc تاعها ما طلعوهاش، فيها les couleurs يعني لاسبيرين بال quartier حطه ما شاء الله. هذه مع gilet تخرج حطه. رانا حالين في ال centre commercial ماليزيا الاخت، والله route سيلاك فوق الساعة حنا الاول في ال coin ميز جوال. صح les ensembles هذو تاع البنات pas d'éléphant، les couleurs راهم زادو الكل disponibles، les couleurs تاعهم تاع النونوس تاع الكنزو الميكي ماوس، مخلطه فيها بزاف بزاف les modèles. ها وبسومه مرقه مرقه. ال body ب140,000، ها 100% coton، مانيش نهضر لك على ال local اختي، فيه les couleurs بزاف و les modèles. هذا موديل هذا راهو ب140,000 100% coton، يتلبس طويل مش قصير. ال partage البنات من فضلك بارطاجيو لنا الاخت فضلا وليس امرا. ها 100% coton، حاجة نظيفة ربي يبارك ما شاء الله. ها فيه بزاف les designs. ها ال partage partage البنات، هذه تاع الساتان راهي ب les couleurs زادت عاودت دخلت. ها سواري بحر كامل كامل كلش تستعملها لكلش. ها تاع فرنسا ومش local. هذا الموديل تاع شيميز عاود دخل كالعادة، les couleurs les modèles بزاف. ها حاجة نظيفة top du top. chemise وكالعادة شيميز راهي متواجدة وب les couleurs و les modèles وبضاعة ماهيش خالصة بربي ان شاء الله، الناس كامل تلبس. alors là هذو راهم زادو دخلونا، هي ب les pantalons تاعهم تلبسيها ensemble، les pantalons هاهم ب les couleurs. الشيميز كي العادة courte، كاينه ال longue تاعها. توصيل اختي راهو ما كانش، ماناش مدايرين توصيل. les couleurs راهم disponibles، اللي كانت تحوس على les couleurs اكل راهم disponibles. تاع ال Cartier طويله، كاينه القصيره. les couleurs هام les couleurs. ال chemise هذه ال grande taille جاو دخلوا ما لقاوهاش، بضاعة فرنسيه. les couleurs disponibles، كلش كلش تعاود اليوم كلش. سلعة تلبسي وحدك الاخت، تلبسي وحدك. partage البنات، partage ال maximum s'il vous plaît. صح معليش. كاين ال pantalon carré تاع فرنسا الماركة، انا كنت نعطيكم فيها في الروبا. ها تقولوا مركبين تيكي، هذا موش local، حاجة نظيفة. ال pantalon ال carré في ال plissé، وتحبي ال uni، les couleurs كامل disponibles. صح هذا ال uni pantalon carré، les couleurs disponibles. اروح خالي، جيت في وقتك، هاني مصبان نعت لهم. ها جا دوك نعتو ال modèle très très bien. هاز لي تشوف السروال. راه نعت لي ال carré هذاك، دوك نعت لك الموديل مليح مليح، تشوفي مليح مليح très très bien. عندنا les chemises هادو تاع فرنسا ب les couleurs، السمة خيالية والله خيالية. partage البنات برك، شوف شوف يا ربي يبارك. ها les couleurs غير tendance. partage البنات partage. والبضاعه راني نقول لكم ماشي تجي تلقاي حبه ولا زوج، راهي تلقاي disponible. ها سلعه راهي بال quantité بال doublé. ها سما كلش راهو كاين doublé كلش. répondez لي المحل دوك نقول لكم وين جاي في la fin تاع les vidéos. حاجة نظيفة top مش local، تدي بال garantie. ها يلعب وحده. ها صح فيه la noire، فيه ال vert، عندك ال rose. partage البنات واعطيونا رايكم و partage s'il vous plaît، وفضلا وليس امرا. هاي عند جوال غير tendance غير الحطه، ربي يبارك ما شاء الله. partage البنات من فضلك، partagez لنا البنات عايشك. رانا live، طلعوا لنا ال live، طلعوا لنا ال live. ها هاي البنات partagez لنا شوية، partagez لنا شوية، راني معاهم في les commentaires. partage البنات عايشك. les jupes كاينين ياسمين. ها هذا في ال carré، سلعه top des tops اختي كيما راكي تشوفي. merci beaucoup. شوفي في داركم. ها اختها راني نعت لك في سلعه ما كيش تشوفي فيها في التليفون، تجي تلقاي سلعه اخرى. non هنا tissu كيما راكي تشوفي، تجي تلقاي tissu، tissu ال crêpe المليح مش اللي يابس الخشين. هذا مرخوف وحده يلعب وحده ربي يبارك. الصوت ناقص. ما تغطيش لي با في اللور. هاني نزلت له. سومه خيالية الطفلة. les couleurs والله غير les couleurs ما يخلصوا بزاف بزاف les couleurs. هاي محبوبة les clients تاع ميس جوال. ها كالعادة ماهيش خالصة هذه، كاينة ربي يبارك بقوة. هذه راهي كاينة متوفرة وبقوة. راهم يطلعوا فيه البنات. هاي partagez وين البنات. البنات ها من بعدكم تجيو نعرفوا كيف نريقلوها والله. ها نقوموا بهم، نقوموا بهم. هاني نعطيكم بالحبة. ها partage برك البنات، عليكم بال partage وحنا علينا بالبضاعة. دوك نحبس لك الموسيقى دقيقة برك. كنت بعدي خلاص. استنى دقيقة. خلاص خلينا. c'est bon بيديرو، قالت لك بنديرو لك في القناة تاعي. c'est bon راني نحيتو هذيك كمان. رانا 44. partage partage البنات غير الحطة. ما شاء الله سلعة. رانا ما نخدموش سلعه العام اللي فات اللي دارت اختي، غير tendance، حاجة نظيفه. ال partage ال partage البنات، موديلات ربي يبارك ما شاء الله، حطه وحطوط. partage عليكم بال partage برك. ها robe midi مجموله كيما راني متر وسبعين. ها شوفي الحطه ربي يبارك. هذه راهي نعرف منين هذه راهي فيها الحزام هنا في النص، تحبي تلبسيها droite، تحبي تلبسيها large. بارطاجيو لنا ال live برك، دوك نعطيكم les modèles كامل. دوك نعطيوك لاجي با جناهم. اي ما كاينش partager يا جنة، partager. هذا دخل الحساب. صح هذا un autre modèle. ها هذه سلعة اللي راني ناعت فيها اختي، سلعة نظيفة وسلعة تاع ايرال تاع انستغرام، ماشي سلعة تاع فيديو هكذا وطيش برك، حاجة نظيفة. بصح حنا tellement la quantité كي تشوفي كيف رانا نعتو فيها. هذه normalement mannequin تصور لك تجي تشريها تاع السيف، ماشي ربا. حطها ربي يبارك، حطها ما شاء الله. كيما راكي تشوفي. ها partage partage. نروح un autre modèle اخر. ها هذا راه جاي فيه ال doré brillant، modèle بزاف classe بزاف. تا رانا خالي انا في 47 ممشي بارطاجيو لنا. هاي البنات هاي voilà يطلع هكذا 50. طلعونا البنات ال live. les couleurs غير tendance ربي يبارك ما شاء الله. ها les tailles حتى لل 3 XL في ال midi 3 XL هنا تعرفي. حتى ربي يبارك ما شاء الله. ها تكتب هاي كيما راكي تشوف ربا ولا في الاحلام 100% coton. تشرب اقل بها لي اختي، ما درنا والو كي تشوف. راح لي من هنا. هاي حطها في المحطة. هاي ميرسي جنة نتكلم partager. merci beaucoup، فضلا وليس امرا. ça fait plaisir. les couleurs كامل راهم متوفرين. صح نعطي الموديل هذا جاي ب les boutons، يجي oversize كيما راكي تشوفي، يجي حطه ربي يبارك لك. فيه plusieurs couleurs. هذا راه يجي large. ها هو الطول تاعي انا، هذه تجي midi. هذه خدمة السنة، هذيك شغل خدمة السنة شوي في العريان. السنة جبناها مسطورة، حاجة نظيفة ربي يبارك. لبست هذه مع ساعة claquettes. حطها. هاي البنات بارطاجيو لنا، بارطاجيو لنا، partage برك. ها بارطاجيو لنا، زدنا نعطيكم جديد. الموديل كيف رانا هبطنا ال live. partage ال partage ما تحبسوش. بارطاجنا في النهار ما درناهش في الليل. سلعة ربي يبارك ما شاء الله، والله ما شاء الله. هذا الموديل اللي نعت فيه، هذا موديل هاك. نروحو نصوتيو موديل واحد اخر. هاو هذا كيفاه يجي، يجيب الخيط يتحزم في النص، تتلبس droite وتلبسيها oversize. صح شوف يا ربي يبارك ما شاء الله. حطه ال tissu. alors لا حنا مركزين على ال tissu، ولي لي شوية من خالي برك بان نركزوا على ال tissu الاخت. هاي البنات partage partage البنات، بناتكم جديد. هاي البنات هاي حطها ربي يبارك ما شاء الله. ها هاي تبان مليح، هاي تبان مليح. ها روحي منك. هذا un autre modèle يتحزم هنا في النص، تتلبس droite وتتلبس oversize. ها هذه مكموله مش midi، تحبي تقلبيها midi، تحبي تقلبيها طويلة longue. voilà صح اروح. ام لياس دوك في la fin تاع الفيديو نعطيكم الحانوت وين جاي exact باش تفهموا. les couleurs بقوة بقوه، تتلبس droite وتتلبس oversize. ها روبا ب les options اختي، تبان مليحة. ها مليحة مليحة. بارطاجيو لنا ال live برك، partage partage le maximum. ها هذه jaune moutarde تاعها خلاص غدوه تطلع، حتى ربي يبارك تجيب les volants ما شاء الله. ها تتلبس ال femme تلبس ال dame. أربعة. هذه ها الوردة تجي foulard، ال tissu تاعها مرزن ربي يبارك، باينة مليح. روبا حطها ربي يبارك ما شاء الله. قالت لك إيلين باش نطلعوا لك ال live لازم لنا cadeau. والله تستاهلوا. هاي ايفالين cadeau، والله cadeau، والله عمري ما ديتو لازم بقى نعتو، والله غير تجي لهنا entre nous بركة ما نعتوش الناس كامل. الناس ان شاء الله اكل تدي les cadeaux من عندنا، والله بربي ان شاء الله تدي اكل les cadeaux من عندنا. هاي موديل 100% coton، اني قلت لكم تشرب اقل بها اختي، اني مداير live تشرب اقل بها، حاجة نظيفة ما نهدرش normalement الهضرة هذه، والله السلعة اللي تهدر مش انا. اني نعت برك، اني وسيط. هذا موديل ربي يبارك، سلعه ما شاء الله. alors لا اللبسه ما تحكيش، والله اللبسه ما تحكيش. اني قلت لكم سلعه تاع انستغرامات هذه ماشي تاعنا. هاي وعلى بالكم جوال كي العادة تخدم غير الحطه ربي يبارك. عم يهضروا على السومه قداش؟ السومه privé اختي، السومه بزاف مليحة، بزاف مليحة، بزاف مليحة. والله نخدموا فيها بسلعه local، سومه local. ها اروح اروح. روبا ربي يبارك ما شاء الله. هاي البنات بارطاجيو لنا شوية live، بارطاجيو لنا، بارطاجيو لنا. انا في 50 بارطاجيو لنا البنات. partage البنات partage. voilà هكذا. حنا ماناش نحوسو نوصلو للف ولا 2000، ça fait plaisir حنا. شوفوا les clients تاعنا برك. clients برك ماشي باه نعتها كامل للناس، رانا ما نسبونسوريو ما نديرو والو، السلعة تقعد حنا في حنا، شوفوا فيها غير les clients تاعنا. ها le plaisir تاعنا الناس تشتي تلبس وحدها من. بصحتك اختي يا هاتك صورنا لي كاتات ما شفناهمش مليح، دوك نعاودو لكم. هاي روبا الايطالية فيها plusieurs couleurs كتان اختي يا ما شاء الله، تشرب اقلبها ومداوها les clients هذه ما تشريتش غير اليوم. بارطاجيو les lives، بارطاجيو ال live البنات، بارطاجيو. هاي تبان مليح، هاي تبان مليح. ها هذه la bleue تاعها. les couleurs الاخرين يطلعوا غدوه ان شاء الله، les couleurs السبت ان شاء الله samedi. اليوم presque نص les couleurs مشاو. راني درت ال live عسي بكري على البضاعة باه نعتها لكم presque نص. زدنا عطينا من الجديد ربي يبارك قوة ما شاء الله. خليني دوك من بعد تتفابورا تولي حاجة اخرى تنحلها تكماشه، حطها ربي يبارك ما شاء الله. ب les tailles نظيفة، عندك ال vert فيها deux tissus و deux modèles، كاينه اللي تشبح هنا في النص، كاينه اني تجي normal عادي. Les couleurs كيما قلنا السبت ان شاء الله يطلعوا، تلقاهم واجدين. les couleurs هادو اللي مانيش نعت فيهم، وكاينين les couleurs غد نهار السبت ان شاء الله. ها نروحوا l'autre modèle بال perlé، تجيب الحزام. الروبه تاعها اللي نعتناها لكم الاولى. هذه gilet يا رانا. partage البنات، partage. عزيز، دوك نقولوا لك ال magasin وين راه جاية exact. حنا كاينه deux magasins، centre commercial ماليزيا، ال rez-de-chaussée، داخله ميس جويل. يقول لك ميس جويل دق يبعثوك لهنا طول. ال route سيلاك، rond-point تاع الساعه، جور طالعه للميسيس، حنا نجيوك في ال coin، تولي بيع مدني اللي يبيع حوايج الكاطو. ميس جويل، ال route سيلاك، شغل طالعه للميسيس، حنا هما الاولين في ال coin. صح، روبا تاع الكتان هذه مشات tendance، ربي يبارك، ما شاء الله، والله ما شاء الله مشات. فيها بزاف les couleurs، les modèles، ال design. درنا غدوه مسكرين ان شاء الله ال repos تاعنا بالجمعه، samedi ان شاء الله نبداو نحلو من 9 ل7 تاع العشوه، من 9 تاع الصباح ل7 تاع العشوه. partagez وينا البنات، partagez وينا بان نعطيكم الجديد. même السبت ان شاء الله فيها سلعه جديدة باذن الله. ناس تونس هم يتفرجوا، dédicace ليكم. dédicace ليهم، توحشناكم. ربما ما شاء الله. السلام ورحمة الله وبركاته. تقوى، كثر خيرك اختي، ما شاء الله يا رب. حطها كتان رهيب، هاو ال climatiseur، ها والله climatisé. تاع تركا robe droite ما شاء الله. ها ال blanc تاعها هذه غدوه تطلع. زيد روح شوف هذا ال body، رانا درنا له 140,000. body فيه les couleurs بزاف ب 140,000، 100% coton، ماركة مش locale. هكذا فيه بزاف les modèles، فيه بزاف les motifs اختي، ما نعطيكش كلش. les couleurs ها نعم، فيه بزاف بزاف les modèles. ميكي ماوس. ها les couleurs. هذه تاع ساتان كي العادة راهي عاودت دخلت، تلبسها صواري، تلبسها هكذا بحر والله قهوه، كلش كلش. les couleurs كامل disponibles. صح، هذه شيميز عاودت دخلت كامل ب les couleurs اليوم. ها فيها بزاف les couleurs، فيها بزاف les modèles. partage برك، ال partage البنات، رانا خالي 56. partage، partage برك. ها الحطه زادت عاودت دخلت هذه هي ب les pantalons تاعها بلا ما ننساو. ام صلاح merci beaucoup. عندنا les pantalons تاعهم كامل و les couleurs كامل. ها كاينه في الطويلة وكاينه في القصيرة. les pantalons نعت à peu près هكذا خالي. تفسير رانا حابسين هذا من الايامات. ها les couleurs كاع كاينين. ها la grande taille اللي كانت كي العادة زادت دخلت تاع فرنسا، حاجة نظيفة مع pantalon classique وطيشي ليك. ربي يبارك، couleur ات غير tendance. ها voilà هاي زيدنا عاد تشوف. هاي حبيبي انا نديرو فيه فيديو دقيقة برك. لا تفضل دوك دقيقة برك، انا نكملو في الفيديو برك حبيبي. ها روح نعت ليا هذا عاود خش. هادو des ensembles. هذا ثاني عاود خش الفرساس هو بالسروال تاعو. هذا les couleurs تاعو. غير غدوه ان شاء الله samedi les couleurs disponibles كامل فيها. ام لياس رانا حالين، رانا حالين نسكروا حتى من المغرب ان شاء الله. les pantalons هذا هو بالسروال تاعو مكمول passion، تخطيك من passion. هذو les ensembles ما تشري، ماشي من نقول لك ما تشريش، راح تراطي تراطي والله تراطي. هذه مجموله مكموله complet. بارطاجيو بارطاجيو البنات live، بارطاجيو بنزيدو نعطيكم جديد. بارطاجيو. رانا انا في 60. انا عندك الروبه l'affaire اللي رايحين نديرو لها سومه. الليكات اللي كانت حابسه على الليكات ها هي بينا ما خلصنا ال live برك. فيها les couleurs بزاف و les modèles، كل موديل فيه les couleurs تاعو واحد 5 couleurs ولا 6. ليكات طويلة و longues. تحطت غير البارح هذه. هاي روح لي تشوف ال robe. روب نوميديا. الروب هذه درنا لها 340 الف. la qualité كاينه cache-cœur، كاينه ب les boutons، كاينه بكلش. 340 الف. الاخرى ما تديش les tailles 3 XL. هيا تقوى كي تسالينا cadeau ما كان حتى مشكل. كي تروحي تشريها local اختي، هذه حاجة نظيفة top des tops، satin حاجة نظيفة بزاف. les couleurs غير tendance، ما نخليلكش couleur ماشي مليحة ونصولديها، ماشي solde. حنا اللي درنا لها سومه مليحة برك، هذه في ال original حاجة نظيفة درنا لها سومه مليحة. فريال دوك زيدي نعطيكم magasin من برا 140 الف برك. ها المحل راهو في الميسيس، تولي بيع حوايج الكاطو مدني. حنا اللي جايين في الكوا ميس جوال، اقراي بانو ميس جوال. 340 الف كيما راكي تشوفي، لا 390 لا 420. ال top des tops 340 الف. زربنا شوية برك ديك اليوم برا يستناو انيس. هام les couleurs تاع اللي نعطيكم قبيلة. هذه cache-cœur تاعها راهي فيها ب les boutons، كاينه بال cache-cœur. حتى ربي يبارك ما شاء الله. 340 الف. تديها اختي محده بربي ان شاء الله. هذه في ال cache-cœur حاجة حتى ربي يبارك ما شاء الله. 340 الف. 340 الف. بزاف هذه. لا بزاف بزاف les couleurs ب 340 الف. هذه les clients تاعنا برك. ما عرفتش هذه. زدنا نعطيكم ليكاتات. هذه 3 XL. هذه grande taille بزاف ها. ب les couleurs. les chemises دير لهم هكذا à peu près. روح روح الخ ها les chemises فيها راهم les designs بزاف في les chemises اختي. ماناش نعتوكم غير في الروبه، راهي فيها les chemises، فيها les pantalons، فيها كلش.